في السياسة ليس هناك عدو دائم أو صديق دائم، هناك مصالح تجري وفق ما يراد لها. وعلى عكس ما تشتهي طهران، قد تجري رياح صفقة سلاح بين عدوين كانت إيران المستفيد الأكبر من عداوتهما، وفي صلحهما قد تكتب البداية لنهاية مشروع سياسي عسكري ديني استمر لعقود دون أن تختبر قوته، لكن ذلك الاختبار أصبح قاب قوسين أو أدنى. صفقة أسلحة ضخمة مرتقبة كانت مستحيلة الحدوث قبل أعوام. إسرائيل البلد الصغير وأمريكا البلد الأكبر، والذي يخاف على الأول أكثر من خوف الأم على ولدها، لذا حافظت على تسليحه بشكل جيد وحذرت غيره من امتلاك ما يملك. أما مع ظهور عدو مشترك تحول الخوف إلى طمأنينة، وبات السلاح الإسرائيلي أقرب من أي وقت مضى لأن يكون بين أياد سعودية. السعودية أيضا مع حساباتها المختلفة كانت ترى شراء الأسلحة من إسرائيل أمرا مستحيل الحدوث، لكن وبعد أن باتت مدنها على مرمى حجر من صواريخ الحوثي الإيرانية، اختلف الكثير من القليل وأصبح عدو الأمس صديق اليوم، وقد نكون على موعد مع صيف ساخن. وهذا ما يمكن أن تكشف عنه زيارة بايدن للمنطقة. عصافير كثيرة سيضربها بايدن بزيارته بدلا من عصفورين، وأحد تلك العصافير وساطة بطلب من تل أبيب لعرض كتالوج الأسلحة الإسرائيلية على السعودية في مشهد يعود بنا إلى عام 2017 عندما زار الرئيس الأمريكي الأسبق ترامب السعودية وأتم صفقة فلكية تجاوزت قيمتها 400 مليار دولار. وبين الأمس واليوم والغد المستحيل لن يكون في حسابات البندقية والرصاصة، وعلى ضوء تلك الحسابات مرحلة جديدة من العلاقات بين إسرائيل والسعودية قد تبدأ، وفي عناوينها صواريخ سبايك ومنظومات الدفاع الجوي مفاتيح لصداقة استثنائية. إسرائيل والسعودية الصادرات والواردات. مع بزوغ إسرائيل كدولة في قلب العالم العربي محاطة بدول لا تؤمن بشرعيتها، ورد هذا الوضع على الدولة الناشئة أن تساهم في منع أي سعي لتلك الدول في امتلاك أسلحة استراتيجية، وبقيت على هذا النحو لعشرات السنوات حتى اليوم الذي ظهر فيه عدو جديد متمثل بإيران، فكان لابد لتلك المعادلة أن تتغير تدريجياً. فبينما كانت تمنع تل أبيب على السعودية امتلاك الأسلحة النموذجية للحفاظ على تفوقها النوعي، باتت اليوم تعرض عليها شراء أنظمة إسرائيل الدفاعية المتطورة، وذلك حسب ما جاء في تقرير نشرته هيئة البث الإسرائيلية الرسمية كان، والتي أشارت بوضوح أن إسرائيل تسعى إلى إبرام صفقة أسلحة ضخمة مع السعودية بوساطة من الرئيس الأمريكي بايدن الذي سيزور المنطقة بعد أيام. وتأتي هذه الوساطة بسبب عدم وجود علاقات رسمية بين تل أبيب والرياض. ستكون إسرائيل أولى محطات بايدن لمناقشة عدة قضايا عالقة، ومن ضمن برنامجه زيارة سيقوم بها إلى قاعدة سلاح الجو الإسرائيلي في النقب، حيث سيجتمع بايدن بعدد كبير من القادة العسكريين، وعلى رأسهم وزير الدفاع بيني غانتس ورئيس أركان الجيش الإسرائيلي أفيف كوخابي. وخلال الاجتماع سيستعرض القادة أمام بايدن أنظمة الدفاع الجوية الإسرائيلية، في مقدمتها منظومة حيتس ومنظومة القبة الحديدية. وبعد الانتهاء من هذا الاستعراض سيطرح القادة على بايدن فكرة بيع أسلحة متطورة إلى السعودية، لكنها في ذات الوقت تحافظ على تفوق إسرائيل النوعي. ترغب إسرائيل في إتمام هذه الصفقة لعدة أسباب، منها مواجهة إيران، والسبب الآخر تحقيق عوائد اقتصادية. ففي عام 2021 زادت نسبة صادرات السلاح الإسرائيلية بنسبة 30% مقارنة بالسنة السابقة، وأصبحت تشكل 11% من مداخيل الصادرات بقيمة تجاوزت 11 مليار دولار. ومع اندلاع الحرب في أوكرانيا واحتمال اندلاع حرب جديدة في الشرق الأوسط، ترغب إسرائيل بزيادة نسبة مبيعاتها لتحقيق عوائد اقتصادية أكبر، وترى في السوق السعودية فرصة مناسبة لتحقيق هذه الرؤية. فهل نكون أمام صفقة أسلحة سعودية ضخمة تعادل قيمة الصفقة التي أتمها ترامب قبل أعوام؟ ويبقى السؤال: ما هي الأسلحة التي تنوي إسرائيل بيعها للسعودية؟ طائرات وأنظمة دفاع جوي. بعد الهند
تعتبر السعودية ثاني أكبر مستورد للأسلحة في العالم ما بين عامي 2017 و2021، وذلك على إثر حربها ضد ميليشيا الحوثي في اليمن، ومع تزايد الخطر الإيراني. وما إن تمت صفقة الأسلحة الإسرائيلية قد تصبح الأولى في العالم لناحية الواردات العسكرية. لكن عن نوعية هذه الأسلحة وخاصة الإسرائيلية منها كشفت مجلة إسرائيل ديفانس عام 2020 عن رغبة السعودية في التعامل مع شركة رافائيل التي تعتبر صواريخ سبايك من أشهر منتجاتها، وهو صاروخ مضاد للدروع والدبابات من الجيل الرابع يحمل رأسا حربيا ويستخدم التقنيات الكهروضوئية والألياف البصرية، ويمكن تجهيزه لإطلاق النار في أقل من 30 ثانية. شركة رافائيل أبدت استعدادها للتعامل مع السعودية حسب المجلة، لكنها انتظرت موافقة من الحكومة الإسرائيلية، وهو ما لم يتم في ذلك الوقت. أما اليوم فيتوقع أن يكون على رأس صادرات تل أبيب نحو الرياض، كما من المتوقع أن تحصل السعودية على مجموعة متنوعة من الأنظمة العسكرية، منظومات دفاع جوي ورادارات مع صواريخ دقيقة متطورة في مقدمة تلك الأنظمة، بالإضافة لخدمات تقدمها تل أبيب لتدريب القوات العسكرية مع منظومات استخباراتية وبعض أنظمة الحرب الإلكترونية. الأنظمة الإلكترونية المتطورة الخاصة بالطائرات قد تكون ضمن ما ستحصل عليه السعودية، ومن المرجح أن تطلب أيضا الضوء الأخضر للحصول على طائرة F-35 التي توصف بكونها المقاتلة الأكثر شراسة في العالم. احتاجت الولايات المتحدة 30 عاما من التطوير الهندسي لتنال مقاتلتها هذا اللقب عن جدارة. ومن الأمور التي ترغب الرياض في اقتنائها أيضا طائرات بدون طيار، وفي مقدمتها الطائرة الأمريكية MQ-9 ريبر. هذه هي مجموعة الأسلحة التي يتوقع أن تحصل عليها السعودية قريبا. برأيك في حال حصلت على تلك الأسلحة كيف سيؤثر ذلك على موازين القوى في المنطقة؟